هلا حبايبنا. حاليا متواجدين في Unique Cabinet Granite في افتتاحيتهم في ستيرلينغ هايتس. So حياكم الله، تعالوا، العنوان موجود فوق بالشاشة، و منتج وعد صار متوفر الان ب Unique Cabinet. تعالوا تعالوا. اليوم حتى تشوفون شنو منتج وعد. خلنا ناخذكم فرة. Hi زوزو، هلا. Unique Cabinet الافتتاحية مالته جدا رائعة، يوفرون لكم خصومات 30% على تغيير المطابخ، وأيضا سنة ونص أقساط بدون فوائد. So حياكم الله، تعالوا هنا بالافتتاحية، وفي أي يوم ثاني إذا حابين تسوون design لمطابخ. هلا أمرنا. Hi. السلام عليكم. وعليكم ورحمة، شلونك؟ هلا ورد.